انتاب الكنيسة القبطية حالة من الضعف الروحي الشديد. بيشرح لنا مختصر قوانين أبي صلح يونس ابن نانا في بداية القرن 11 الميلادي، ومعه قوانين البابا كيرلس الثاني في أواخر نفس هذا القرن، أسباب هذا الضعف. فأنا جمعت بعض هذه الأسباب في بنود. سبب من الأسباب هو الاستهانة بكرامة المذبح، لأن القوانين تمنع القسيس أو الشماس إنه يجلس في وقت القداس إلا من ضعف شديد، أو يخدم خدمة المذبح ولم يكشف رأسه في وقت القداس. قوانين الموضوع في هذا الوقت بنعرف منها أن عادة كشف الرأس عند خدمة المذبح ظلت معروفة وسائدة في الكنيسة القبطية حتى ذلك الوقت. حين بدأ التهاون بهذه العادة فكان أن تم وضع هذا القانون، وعادة كشف الرأس للرجل أثناء الصلاة معروفة في كافة الطقوس الشرقية حتى اليوم، ولكن ما عدا الكنيسة القبطية. برغم أن الخلاجي القبطي المطبوع سنة 1902 أول تنبيه طقسي فيه مكتوب كده: يكشف الكاهن رأسه. قوانين البابا كيرلس الثاني تتكلم عن أهمية توقير المذبح المقدس وألا يدخله أحد العلمانيين. لاحظوا أن القوانين تمنع دخول العلمانيين إلى الهيكل، ولكن بعد كده بقرون لما حصل تهاون في هذا الأمر، الموضوع تطور إلى منع دخول النساء إلى الهيكل. الموضوع مش موضوع نساء ورجال، الموضوع هو عدم دخول العلمانيين، رجل كان أو امرأة. فلو دخلت امرأة إلى الهيكل الدنيا تقوم وما تقعدش، لكن لو دخل رجل محدش بيهتم قوي، في حين ان القوانين نفسها كانت قايله ان عدم دخول العلمانيين الى الهيكل هو ده الاصل في القانون. ولا يدخل الكهنه والعلمانيون الى البيعه الا حفاة مكشوفي الرؤوس. بس عادة دخول الكنيسة حفاة في القرون 14 فصاعدا أصبحت قاصرة على الهيكل فقط وليس على الكنيسة. والقوانين الموضوعة في هذا الوقت أيضا: لا يتقرب أحد من العلمانيين إلا بعد أن يكشف عمامته عن رأسه. هو ليه بيدقق في الموضوع ده بالذات؟ لأن كان الرجال في هذا الوقت كلهم بيلبسوا عمامة، اللي هي اتطورت في العصر العثماني وبقى بيلبسوا طربوش. فما ينفعش واحد يدخل الكنيسة ولابس طربوش، لازم يقلعه. وهذا الأمر ما هوش خاص بقوانين الكنيسة، ده خاص بتعليم الكتاب المقدس نفسه. والقوانين تقول: لا يطلع كاهن للقربان فوق درجة المذبح إلا وعليه استخارة أي تونية، ومن كان بغير استخارة يتقرب خارج المذبح. حتى الكاهن نفسه عشان يدخل الهيكل لازم يكون لابس ثياب خدمة هي التونية، ولا يغطي قربانه زي ما قلنا إنه بياخد شوية مية بعد ما يتناول، وكان بياخدهم من حوض ماء التغطية. فبيقول: لا يغطي قربانه في الهيكل بل في موضع منفرد.
يعني بعد ما يتناول في الهيكل يخرج عشان يشرب مية أو 3 جرعات مية مثلا بره الهيكل إن كان هناك فسحة من الوقت، وإن لم يجدوا وقتا كافيا يحيدون عن المذبح. شوف التنبيهات، أن المذبح موقر إلى هذا الحد إن محدش حتى يشرب شوية مية في داخل الهيكل. بس طبعا ساعتها ما كانش فيه موبايلات، فما قالوش برضو إن محدش يتكلم في الموبايل وهو جوه الهيكل. هذا هو الحال الذي تردت إليه كنيسة مصر بدءا من القرن 11 الميلادي، ولعدة قرون تالية استغرقت العصور الوسطى تقريبا باستثناء فترة ازدهار كانت في القرن 13 الميلادي وربما في القرن 14 الميلادي. وعلى فكرة فترة ازدهار اللي في القرن 13 دي كانت بسبب اضطهاد تعرض له المسيحيين، اضطهاد شديد جدا اتعرض له المسيحيين في هذا الوقت. فمن شدة هذا الاضطهاد بدأوا ينتبهوا إلى حالهم في الكنيسة.